اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم رانا في ال quartier وين بوتيك روزا en face مدرسه النخبة بالضبط. كاين هذا ال centre commercial تاع زنداوي اللي فاتحة فيه عروس الهضاب ولا لا اسماء، وفاتح فيه هذا المحل الصغير اللي كنت درت لكم الافتتاح منذ شهر شهرين وعجبوهم بزاف. هو محل تاع زوالي، يعني الناس كل تشري، الزوالي المرفه يشري وزوالي يشري، تلقاو غير الحاجة تاع 50 100 150 ب 30، يعني prix تاعو choc choc، الناس كل تشكر فيه. حتى كي صورت لكم من قبل ولاو بزاف يكتبوا لي روزا هذاك اللي يرخص، هذاك اللي يرخص وفتح جديد، واش عنده جديد؟ هاني جبتكم فيديو صغير خفيف ظريف واش عنده جديد. شوفوا les sacs هذو كامل راهم ب100، موديلات يهبلوا يعني، وفي الواقع اجمل تصوير والله ما عطاهم حقهم. المهم اللي ما تعرفش المحل تسقسي على بوتيك روزا وتكمل طول طور معايا راح تلقى المحل. شوفوا حاولت ندير لكم فيديو خفيف ظريف مكتوب الاسعار باش تلقاهم طول. الموديلات هذو كامل ب100. ها شوفوا التصويره، وكان الان راني نخدم لكم في المونتاج مباشرة الساعة. شوفوا السوايع هذو ب les coffres تاعهم ومعاهم deux bracelets هكذا، 3 pièces غير ب60. سما اللي سقفانه على ساعة ولا بنيتها ولا خوتها سقفانه على ساعة وما عندكش تقدري تشري هاي 3 pièces غير ب60,000. وكاين هذو البخارات بانواعهم راهم ب100. كاين هذو les porte-monnaie ولا ال pochettes الصغار راهم 50. كاين انواع بزاف، فقط انا بسرعة صورت لكم غير الحبات هذو. والسوايع هكذا اللي وحدهم راهم غير ب35,000. هذو تاع الذكير اللي يسكروا بسهولة. كاين في البرونز، في ال noir، في ال doré، في ال bleu roi، كاين في البوردو، كاين les couleurs بزاف، كاين digital، كاين اللي جاية carré rond. المهم السوايع ب35,000. اللي تحب تبدل ولا تحب les couleurs في السوايع راهم كاينين. انا والله غير عجبني المحل هذا جدا لانه تاع الناس كل مليحة. كي تلقاي محل للزوالي وتلقاي محل سما الناس كل تقدر تشري عليه هكذا، surtout مع غلاء الاسعار اللي رانا فيه. les pochettes هذو راهم ب50,000، mini sac هكذا ب50,000. هاكم تلقاهم محطوطين الالوان كامل. اللي عجبتها حاجة تقدر دير capture، تبدا تبعث يعني زوجها ولا خوها يجيبها لعت مش خارجه ولا نتوما. المهم تقدروا ديروا capture تنعتوها لهم مباشرة. هذو منا ثاني، هذو les sacs في النوعية المليحه كما نقولوا اللي كانوا 250 ولا اللي ممكن تلقاهم 250، هذو راهم عندهم غير ب 195. هذو في ال qualité المليحه كما نقولوا حنا في الجود. شوفوا هذه صفحتهم في الانستغرام فيسبوك ميس شيك 19، عندهم la page في الانستغرام فيسبوك، abonnez فيها puisque هما يديروا les lives يديروا كل شيء. سمعنا من ذاك برك نطلع عليهم طلع كدعم وخلاص. المهم ربي يوفقهم يخدموا بالحلال. المهم المحل راهو قريب من بوتيك روزا.